السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ فيديو النهارده هنعمل مع بعض البيتزا. زي ما انتم شايفين العجينه بتاعتها هتكون جميله قوي. تابعوا معايا المقادير وهنشوف هنعملها ازاي. والحشو بتاعنا موجود في البيت، مش هنحتاج ان احنا نجيب حاجه من بره. يلا بينا ندخل على المكونات بتاعتنا ونشوف هنعمل فيها ايه. اول حاجه لمكونات العجينه بتاعتي هيبقى عندي كيلو دقيق، معلقه كبيره خميره فوريه، ذره ملح وذره سكر، وكمان معايا بيضتين وعليهم فلفل اسود، وعلبة زبادي وزيت ومية دافية عشان العجن. يلا نشوف هنبتدي المكونات دي ازاي. مبدئيا كده هكسر البيض واحط عليه الفلفل الاسود واقلبهم كويس مع بعض واسيبهم جنبي. دلوقتي بقى هحط الخميرة الفورية على الدقيق، ذرة السكر وذرة الملح، وهقلب الكلام ده كويس مع الدقيق، وبعد كده هضيف عليه البيض وعلبة الزبادي. طبعا البيض والزبادي بيديه كده، بيخليها طراوه كده وهشه وكويسه معايا، وبيديها طعم حلو قوي. وكمان العجينه بتاعتي هتكون غنيه، وهيكون القيمه الغذائيه بتاعتها عاليه. هبتدي بقى اضيف الميه بميه دافيه، علشان طبعا احنا في البرد، والعجينه هتغيب على ما تخمر في الميه الدافيه، هتساعدها على الخمران بسرعه. هبتدي كده احط واحده واحده لحد ما احس ان العجينه بتاعتي ما عدتش محتاجه فيها ميه. خلاص انا حسيت كده ان كميه الميه ما عدتش محتاجه تاني. هبتدي بقى ان انا اعجنها بايدي، هبتدي اعجنها حلوه قوي. خلاص كده بعد ما عجنتها وضفت عليها الزيت كمان، هبتدي المها مع بعض حلو قوي. طبعا انا عايزاها ملزقه، مش عايزاها جامده قوي. عجينه البيتزا يفضل انها تكون ملزقه زي ما انتم شايفين معايا كده. خلاص بقى هغطيها معايا واحطها في فرن البوتاجاز واسيبها تخمر. على ما تخمر هبتدي بقى اجهز حاجات البيتزا. اول حاجه هبتدي اعملها هي الصلصه، لانها بتاخد وقت. هحط الزيت على النار وانزل عليه التومه. اول ما تديني لون ذهبي هنزل عليها بصوص الطماطم، واحط معاها نص فلفل اسمر ونص معلقه كمون. خلاص هنا كده التومه هي بدتني لون ذهبي، هحط عليها صوص الطماطم واسيبها بقى خالص مع نفسها لحد ما تديني الصلصه. خلاص الصلصه كانت جهزت هنا معايا، ومجهزه بقى الجبن. قلت مش هنحتاج نعمل حاجه من بره، الحاجات اللي موجوده في التلاجة: جبنه موتزاريلا، جبنه رومي، وكان عندي كمان جبنه قريش وزيتون وفلفل اخضر مقطعاه حلقات، وكان في لانشون. اي حاجه بقى، اي حشوه بقى، لو عندك حته لحمه متعصجه، اي حاجه بقى موجوده في البيت بتحط عليها ومتقولش لا. شايفين العجينه عامله ازاي؟ غمرت وهشت ولزقت في الغطا كمان. هبتدي بقى ان انا افردها عندي على الرخامه. هحط دقيق وهبتدي اخدها. لاحظوا ان العجينه قايلين ان هي بتلزق معايا شويه، فما محتاجه احط دقيق كتير وانا عماله بفرد فيه.
هضيف بقى قطع زيتون متقطع. دي بقى جبنه قريش كده بشرها بالمبشره برضو زي الجبنه الموتزاريلا، برضو بتسيح في الفرن وبتبقى زي الموتزاريلا بالظبط. خلاص انا ضفت بقيه الجبنه الرومي، ودلوقتي بحط الموتزاريلا اخر حاجه لان طبعا هي اللي بتشد معايا. وكده منظر البيتزا بعد ما طلعت من الفرن، الجبن كلها سايحه معايا. العجينه بجد ممتازه قوي، اتمنى تجربوها وتعجبكم الوصفه، وان شاء الله تطلع ناجحه معاكم. وزي ما قلت لكم اللي مش بيحب اللانشون يقدر يستبدله باي حاجه تانية ويقدر يستغنى عنه خالص. اتمنى يكون عجبكم الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك.